السلام عليكم خوتي. اليوم عندنا موتور لوغان 1.4 كما راكم تشوفوا ميكانيزم جديد في البركة مع دي 50 لي بيستون اس تي دي كما راكم تشوفوا فيهم. المشكل اللي كان فيه وعلى حليته عاودناه او يدور الليبر يدور مليح. نقدر ندور فيه بالأونز برك دور تري بيان. المشكل اللي كان فيه انه كان فيه مشكل تاع يخلط الزيت مع الماء. كان تشفاو عليها بدلت لها ديجا جوانت كيلاس ومن بعد زدت عاود بدلت جوانت كيلاس ولقينا لا كيلاس عوجه اللي قال لنا واحد الخطره تورنير مش عوجه وهي عوجه. هذيك هي اللوغان بقات توجور تخلط الزيت مع الماء الزيت مع الماء. كي زاد جابها لي قلت له ما بقيتش نقفل الموتور غير لا درتي سكانير تاع البلوك تدي البلوك تسكانيه. راح اعمل سكانير تاع البلوك او البلوك الاخر. كي دار سكانير تاع البلوك ظهر البلوك فيه مشكله قاعد يوضر هو اللي يوضر الزيت مع الماء باسكو لا كيلاس اللي جا مرابوطيه اي قدامه بعد الهيه كلش فيها انتاكت. ميم جوانت كيلاس كي حليت الموتور قاعد امبيكابل مليح وكان عنده ميكانيزم ميت بعد هاو الديسك تاعو فضو خلاص الحق على ريفي خلاص. لا قلت له نقفل خطره واحده ميكانيزم جديد والبلوك كيف شرا البلوك تاع لاكاس شرا بلوك من لاكاس. هادي لاكارتوشه تاع القديم هادوك نحيوها اللي جات معاه اوتوماتيكمون بعد راح تتبدل. كما قلت لكم شرا بلوك ظهر المشكل في البلوك على ديك يخلط الزيت مع الماء توجور بقات توجور الطوموبيل تخلط الزيت مع الماء. هذا هو. وكان عنده كيف الكارتير يوضر الزيت خاطر ميكانيسيان حللو الكارتير وقال له ورجع له الجوان القديم تاع الكارتير بقى توجور يوضر له الزيت. كان عنده مشكل وسي ديما خامج الموتور من تحت وتنقص له زيت. باذن الله دركا يتهنى من المشاكل هذه كل باسكو جاب لي بوشيت دو جوان فرونو بعد. هي جاب لي بوشيت دو جوان فرونو ركبت له جوان جديد لي جوان سبي جدد لي جوان دقيد دوكا نحي لي سوباب نروديهم وميمطون نحط لهم لي جوان دقيد جدد ونقفلو الموتور. ولا كفاني الحال كي نوض الطوموبيل بربي ان شاء الله نعتلكم كيفاه قاعد يدور الموتور كيفاه يدور ان شاء الله. هذا هو وبارك الله فيكم والسلام عليكم. وهدايا الفيديو دركا كي يشوفوا برهما يعرف الموتور اللي قلت له عليه اللي قاعد راح نقفله بعد. او البارح كان معايا ابراهيم مانيش راح نسمي وين كان معايا. المهم البارح كنا مع بعضنا وعبالو بروحو شكون. والسلام عليكم ورحمة الوالدين.